الحمد لله يا ريس، لكن احنا كويسين. كويس كيف؟ انت اتقطعت. الحمد لله يا ريس، الحمد لله، دمنا. لا لا، انتوا، لا، انتوا كويسين كيف والشغل ده اتقطع النص واتقطعتوا؟ لا، كويسين كيف يعني؟ لا لا، كده كده قول بالراحه، بدون بكاء عليك الله، بدون نعناع لو سمحت يعني بالراحه. صباح الخير يا ريس. اتفضل. لأن الطيران ضربنا والله. عبد العزيز الماهي ده يا ريس ضربوه وقطعوه نص. النص. جينا في الفندق قطعت كراع. لا اله الا الله. ضربت اللي فيه شركة سامسونج جنب كناردي، لكن جانا لحد عندنا هنا قطع قطع الناس دول. الحمد لله يا ريس، لكن احنا كويسين. كويس كيف يا الرماد؟ الحمد لله يا ريس، الحمد لله، دمنا. العشاء بلبن ده ما كويس، انت ما كويس. لا لا، نهاية ما كويس. طبعا يا جماعه، الزول ده يعني الزول اللي اتقسم النص يا هو ده الزول اللي اتقسم النص يا جماعه، يشهد الله انقسم النص. شايفينه فوق الدايرة ده؟ يا الزول اللي بيصور بيبكي يقول باليمين العلامة الدايرة السوداء ده اللي اتقسم النص. زايلي وزايل نعيمكي شالت العفن، شالت الوسخ، الانجاز. البلد نطفت يا جماعه، البلد نطفت، يشهد الله. دي تلقاها نظيفة، اي تلقاها نظيفة جد. قلت له علي الله، تخيلوا المنظر يا جماعه. انا طبعا ده صورته، شايفينه عامل فيها زول بيعمل سيلفي سيلفي والمقطوع نص خلفي كده. قلت كيف يا جماعه؟ تخيلوا المنظر. صباح الخير يا ريس، لأن الطيران ضربنا والله. عبد العزيز الماهي ده يا ريس ضربوه وقطعوه نص. جينا في الفندق قطعت كراع. ضربت اللي فيه شركة سامسونج جنب كناردي، لكن جانا لحد عندنا هنا قطع قطع الناس دول. الحمد لله يا ريس، لكن احنا كويسين. كويس يا ناس. الحمد لله يا ريس، الحمد لله، دمنا. كويس كيف يا الاخو؟ شوف النص وقطع قطيع. كويس كيف؟ انت قول انا مرقت بس، قول الله مرقني، اي، لكن ما تقول اتقطع هنا، تقول كويسين ما كويسين. دي ما ده ما صوت زول كويس، ده صوت زول اقل شيء ممكن يمد الخلعة. ابوك يا البل بل حار. نحن اقسم بالله يا جماعة، الناس ديل قال لكم ده ابره شكيتنا حنك على الله البرهان. الله عشق المستحيل. قال لك ده ناي شغال معاهم بالليبرا، والله العظيم بالليبرا يعني. كان اشتغل معاهم بالهناي، بالكوريك، لحد هسه بالليبرا، يشهد الله. يلا زايلي زايلي وزايل نعيمكي، اي والله. طيب، الليلة طبعا زي ما كلمتكم في بزبد اللي هي المجموعة 393، وديل طبعا المجموعة سرقوا اللافتة بتاعت كازجيل يا جماعة. بتاع الطيارة قال له قطع الاوامر، اقتلوا السراريق، سراريق اللوحات. اي متخصصين في سرقه اللوحات، حلفوا قالوا لك اللوحة بشيلها في دقيقتين، مش الصبه في الوطا كر كده، قال لك بقولها بشيلها بفوتوا. سراريق اللوحات رسلوا لنا الليلة الطيران. المجموعة طبعا دي المجموعة 393، مجموعة سراريق اللوحات في كازجيل. الليلة المسيرات اشتغلت فيهم شغل كعب في ابو زبد، مسيرات والطيران اشتغل فيهم، اقسم بالله العظيم فيهم جزء قلت لكم من الخلعة جروا اتجاه لقاوه، اقسم بالله جروا اتجاه لقاوه، قالوا الجيش دخل ابو زبد. ابوك يا الخلعة، ابوك يا الخوف، ها ابوك يا الخوف. طيب بالمناسبة دي مع يعني أنا جادي، يلا بطلوا ضحك لو سمحتوا، أنا جادي يا جماعة. الشير والتكبيس عليك الله، رفيق النسمة. داير لي زول يمسك لي مكتب بتاع عقار في هناك في الضعين فضلا يعني.